السلام عليكم خوتي خواتاتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنىكم تكونوا في جيدة. خوتي اللي شاف الفيديو ديالي يدير ليا اشتراك ويتعاون معايا، الله يجازيكم بخير فضلا وليس امرا، وتعاونوا معايا الله يعطيكم الخير والله يعطيكم من يغنيكم. ايوا هنا خوتي كما كتشوفوا بديت كنجمع دوك الماعن فاش فطرنا، اللهم لك الحمد. فطرنا خبيز وزويته بلديه والزيتون والله يجعل البركة. وهنايا نتا خوتي كما كتشوفوا مسحت هذيك الطبلة، وسمحوا لي على الصوت راني عيانه شوية ضروني البرد. ايوا هنايا كما كتشوفوا خوتي نط بديت كنمسح هذيك الطبلة نردها الفوق نحيدها من هنايا. ايوا وغادي ندوز نشطب هاد البلاصة هادي، غادي نشطبها ندوز عليها الشطابه كما كتشوفوا هنايا. هزيت ديك الطبلة رديتها الفوق. ايوا صافي هنايا جيت نهز هذيك الصينية نخرجها برا هاد البلاطو، نخرجو على برا حتى نغسل ان شاء الله هذوك الماعن. وصافي كما كتشوفوا هنايا خرجتهم. ايوا وغادي نرجع اخوتي وغادي نجمع عاوتاني ديك الكوزينة، ندوز عليها حتى هي الشطابه ونجمع كاع هادشي غادي نجمعو ليها ان شاء الله. ايوا انايا حطيتهم حتى نرجع نغسلهم. ايوا انايا كما كتشوفوا دزت حطيت داك الزيت تمايا باش فطرنا. ايوا انايا دزت حيدت هاد الشراوط من الطريق، حيت هاد الشراوط اللي كانوا مرميين هنايا حيدتهم. ايوا صافي وغادي ندوز هنا غادي نشطب غادي نجمع هاد الشيء. ايوا هذا هو النهار ديالنا خوتي في العروبية، وقبلوا علينا الله يجازيكم بخير وتعاونوا معنا الله يتعاون معكم الخير. ايوا كما كتشوفوا خوتي هنايا بديت كنشطب حيت هذاك الروينه كاملة اللي كانت في هذا الباب هذا. ايوا صافي هنا دزت كما كتشوفوا الكوزينة بديت كنجمع فيها غير شوية وصافي كما هي خليتها، غير مسحت هذاك الشيء وجمعت مسحت ليها داك ال potager مسحتو حيت داك الشيء كامل من تما. ايوا نتوما معنا خوتي تبعوا الفيديو حتى الاخر. ايوا هذا ما كان، الله يقدرني يا خوتي، الله يقدرني يا ربي يا ربي، وندير لامي ما حسن يا ربي، ودعيو معايا خوتي ندير ليها داكشي اللي كتمنى في حياتها يا ربي. ايوا الله يخليها لينا، واللي عنده ميمتو الله يخليها ليه، واللي ماتت الله يرحمها، الله يرحم جميع الموتى المسلمين يا رب العالمين. ايوا انا يا خوتي كما كتشوفوا استفت ليها هذوك المعينات تما كاين اللي على قد الحال، استفت ليها هاد هنايا هاد الشبكة وهاد الشيء. ايوا صافي كما كتشوفوا معنا الفيديو مسحت ليها الطبلة على من حاطه الفورنو مسحته حتى هو. ايوا ان شاء الله حتى نديرو شي الوالدة ديالي شي فورنو يكون زوين. هنا راها معدية بهذاك، اللهم لك الحمد، الحمد لله على كل حال. ايوا كما كتشوفوا اخوتي هنايا دوزت مسيحه. ايوا نتوما معنا وتبعونا، الله يتبعكم الخير والخمير، والله يفيض عليكم الخميره والتيسير يا ربي. واللي شاف الفيديو ديالي يا ربي يعاونني ويدعمني، الله يجازيه بخير. ايوا هذا ما كان اخوتي، هنا رديت داكشي بلاصتو صافي كما كتشوفوا معايا. هنا النهائي ديال الكوزينة صافي هذا هو الشكل النهائي اخوتي كما كتشوفوا. ايوا الكوزينة المتواضعة والروتين المتواضع وحياه بسيطة جدا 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 لاقصى درجه. ايوا نتوما معنا كملوا معايا الفيديو. ايوا هنا غادي نوريكم اخوتي واحد الدجيجه ولدات لامي فليليسات صغيورين. راه الفيديو اللي فات راني وريتها لكم اللي ما شافهاش، ها هي اخوتي ولدات ليها خرجت لها 12 تيتيك صغير. ايوا ان شاء الله نهار يكبروا مرحبا بكم، واللي بغى يجي عندنا مرحبا به، نذبحوا ليه الدجاج مرحبا به والف مرحبا. اللي بغى يجي عندنا مرحبا به اخوتي. ايوا هذا ما كان. هنايا شطبت الماء هاد الزنقة هادي شطبتها حيت داك الوسخ مع دابا كيكون الريح مجهد. ايوا تيطيح داك الورق ديال الزيتون كيطيحو. ايوا هاد الشيء اللي كاين بديت كنشطبو خرا لاصق في الارض. ايوا هنايا كنوريكم البواده فيهم الماء، شدينا الماء كنعمرو الماء ديال الشتا كنعمروه في دوك البواده. وهنا كنوريكم الطاقة ديالنا. ايوا اللهم لك الحمد اخوتي، الحمد لله على كل حال. وهذه هي العروبية وهذا هو التكرفيز العروبية ضروري منه. هنا كنوريكم الشكل النهائي اخوتي المتواضع البسيط كي جاكم، وتنقول لكم السلام عليكم.